Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطلع عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك بصير فيكم تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. تنشير الغسيل مشكلة، أغلب الأوقات ما منغسل لأنه ما في محل تنشر، أوقات منضطر نحط منشرين وثلاثة على البلكون وبياخدوا كل المحل. مع هالمنشر بتنحل المشكلة كلها لأنه منشر بثلاث طوابق، 3 layers الأصلي فينا ننشر عليه شو ما بدنا من أشياء كبيرة أو صغيرة. هالمنشر مزود بدواليب تنزيحه ونحطه محل ما بدنا، بمساحة كتير صغيرة صار فينا ننشر تياب كتير، وصار فينا نغسل كمية التياب يلي بدنا إياها بلا ما نعطل أي هم. هالمنشر الثلاث طوابق فيكم تحصلوا عليه ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما إلكن إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنتعذب تنلاقي المخدة يلي بتريحنا، واوقات بالسفر بنضطر ناخد مخدتنا معنا يلي معودين عليها. مع Air Pillow ما بقى نعطل هالهم لانه بتناسب كل الناس، فيها 65 مليون microbilles، بس نحط راسنا عليها هي بتتأقلم على الوضعية يلي اخذناها ويلي بتناسبنا وبتحافظ على وضعية جالسة للعمود الفقري من الرقبة لاسفل الظهر. يعني ليلي عندهم وجع ظهر كتير رح يستفيدوا ويرتاحوا بس يستعملوا Air Pillow. مغلفة بقماش بيتنفس لنومة منعشة وصحية أكتر، وهالمخدة لأنها مش قاسية بتمنع تجاعيد الوجه إنه يتطوروا ويزيدوا، كما أنها بتساعدنا على عدم الشخير لأنه وضعيتنا بتكون سليمة كل الليل. Air Pillow فيكم تحصلوا عليها ب $26 بس وين ما كنتوا بلبنان. بدكم تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو Cello Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. Cello Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. Cello Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34 ولل double vitrage ب $75، والأهم إنه مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. Hose Pro نربيش للمي لونه أسود، بس اللي بيميزه عن غيره إنه صغير الحجم، خفيف الوزن ومعمول من مادة مطاطية بتخليه يمتد على ضغط المي، يعني مجرد ما تنفتح الحنفية المي بتفوت على النربيش ليمتد وياخد حجمه الطبيعي. Hose Pro له عدة استعمالات، فيكم تستعملوا لرش الجنينة، لغسيل السيارات، لتنظيف البيت، البلكون والشبابيك. مثل ما شايفين مجهز بمرشة لاستعمال أهين، مكفول لمدة سنة. باختصار Hose Pro خفيف الوزن، كتير practical وصغير، فينا نضبه وين ما كان بلا ما ياخد محل، وسعره بس $32، ومثل ما ذكرت مكفول على مدة سنة. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. مشكلة الشعر الزايد مشكلة بيعاني منها الرجال والسيدات، بس محلولة مع هير ريموفر يلي بتشتغل على الخيط، وهيك بطريقة كتير سهلة بتخلصوا من الوبر أو من الشعر الزايد، إن كان بالوجه، الحواجب والجسم. ما بتسبب جروح ولا حساسية ولا حتى وجع، على عكس آلة إزالة الشعر. هير ريموفر بتشتغل على الكهرباء ومزودة ب charger ومكوك خيط بضاين مدة طويلة كتير. هير ريموفر سهلة الاستعمال، مش بحاجة لتستعملوا الخيط بإيديكم، بسهولة بتوضعوا مكوك الخيط على هير ريموفر وهي كفيلة بأنه تقوم بعملية إزالة الشعر بكل سرعة وسهولة. مع هير ريموفر صار فيكم توفروا على حالكم وجع عملية إزالة الشعر وحتى الجروح أو الحساسية يلي أغلبية مكانات أداة الشعر بتسببهم. ومش بس هيك، رح توفروا مصاري لأنه بس ب $32 رح تتخلصوا من الشعر أو الوبر بطريقة سريعة انتو بالبيت ومن دون ما تزوروا صالات التجميل. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم ب $32 بس، free delivery وين ما كنتوا بلبنان. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع سمارتول رح تزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكن تحطوها بقلب ال shoes، وهي كفيلة بإنها تزيد لكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. سمارتول ما بتسبب وجع وما لها أي عوارض جانبية بفضل المواد المريحة المصنوعة منها قطعة ال rubber يلي بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes، وهيك فيكم تتحركوا برياحة من دون ما تزحتوا أو تتضايقوا بالمشي. مع سمارتول صار فيكم تستغنوا عن أحذية الكعب العالية يلي بتتعب وبتوجع الظهر، وهيك فيكم تلبسوا حيالا shoes مريح وتحصلوا على الطول يلي بدكم إياه من سنتيمتر لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكم إلا تحطوا قطعة من سمارتول جوات ال shoes، وهي كفيلة بإنه تزيد لكم طولكم بلا ما تسبب لكم انزعاج. سمارتول مصنوعة من مواد مريحة مثل ما قلت لكم، ما بتعرق الإجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع أو حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. ب$20 فيكم تحصلوا على سمارتول، والعلبة بتتضمن 10 قطع وكل قطعة سنتيمتر واحد. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم بلا كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.